لو ظهرت لك على ضفة نهر هتسألك سؤال، هتقول لك فين أطفالي؟ ولو ما جاوبتهاش هتغرقك في النهر، وحتى لو قدرت تهرب منها فكده كده هيكون مصيرك الموت حتى لو في بيتك. اكسبلور ونبدأ القصة بتبدأ في المكسيك مع بنت جميلة جدا ومغرورة. اسم البنت دي ماريا. البنت لأنها جميلة جدا قررت إنها تتجوز من شخص مميز، وفعلا لقت شاب وسيم جدا اسمه رانشيرو. اتجوزته ماريا وعاشوا الاتنين مع بعض على ضفة النهر. كانت حياتهم جميلة جدا وخلفت منه ولدين، ولكن السعادة ما دامتش كتير. رانشيرو عرف ست تانية وحبها على ماريا وما بقاش بيرجع بيته ابدا. فماريا كانت متضايقه منه جدا وعايزه تنتقم، ولكن في يوم قابلته في الشارع ونسيت كل اللي حصل. ولكن رانشيرو ما ادالهاش اي اهتمام وحط ايده في ايد حبيبته ومشي معاها. فقررت ماريا تنتقم منه بشكل غريب جدا. قررت انها تاخد ولاده الاتنين اللي هم ولادها هي كمان وترميهم في النهر، وفعلا عملت كده في لحظه غضب. ولكن بعد ما رمتهم رجعت لوعيها وما بقتش مصدقه انها عملت كده في عيالها، فرمت نفسها في النهر علشان تنقذهم. ولكن الطيار شدهم هم الثلاثه، وفي اليوم التاني لقوها الصيادين ميتة على ضفة النهر وملقوش أي أثر لأطفالها. وعدت أيام كتير على وفاة ماريا، ولكن الغريب إن كل فترة كانوا بيلاقوا في نفس المكان اللي غرقت فيه شخص ميت، ومعظمهم كانوا بيكونوا أطفال. لحد ما في يوم روح راجل بيته وهو مرعوب جدا، ولما سألته زوجته مالك فيك إيه؟ قال لها ماريا ظهرت لي على ضفة النهر وفضلت تسألني على أطفالها، ولما معرفتش أجاوبها فضلت تجري ورايا لحد هنا. والراجل ده ما كملش ليلتين ومات في بيته. بيقال ان روح ماريا دي مغضوب عليها ومش هتستريح غير لما تلاقي اولادها، ومن وقتها وهي بتظهر على ضفة النهر وبتخطف الاطفال وبترميهم فيه. واللي بيسمع صوتها وبيقدر يهرب منها ما بيعيش كتير، اخره اسبوع وبيموت حتى لو في بيته. ودي كانت حكاية النهاردة. استنوني في حكايات تانية. سلام.